باين ماشي سهل وراح يقلبها. ال stagiaire ديالنا يموت على الديقات ويهضر واش راه موجد لنا اليوم. يا خويا نشوف ريحه bizarre. وليد بصح هذه قناة ثانية ماشي كاو. واش درت بها هذه؟ نشوف ريحه bizarre يا درتها بالقرعة. عطيتو ليها شكون؟ كيف نضاف انت ما تعرفش vérifier. هذه قرعة نخدمو بها كيفاش ندير فيها؟ كيفاش؟ نضاف في راس السيد. لا لا يا زيكو لا لا، هادي وعرة وعندك ما راح تاخذ المخبط parce que واحد ما يقدر. خو كيفاش هذيك مسخر بيا يا خو؟ جاي نحكم ولا جاي لافاج انا ولا ما باش دير les produits تاع ما باليش انا كامل. لا وين على بالك؟ صح يا خو ما تمسخرش بينا، دوك انت vérifier شيك يا خو ما على باليش يا خو. اسمع نباسيك على بالك يا خو تمسخر بيا يا خو. كيف يا خو دير الاصفر؟ لا شوية لا كيفاش يدير ال produit تاع الطاف يا خو؟ يا خو ما نهضرش يا خو، كنت تعرف الاسبوع ماشي هكذا خو. انا خدمتك محمد يا محمد، انا خدمتك معليش. ما نعرفش يا خو، ما نفهمش الوجوه، ما نديرش الوجوه. كيفاش يدير ال produit تاع الطاف؟ تشوف فيا ما تحطهم الشجرة انايا. صح يا خو تشوف فيا مقطعهم الشجرة انايا. لا لا يا خو ما تفهمش معايا، باسيها جري كيفاش راه نروح يطير يا خو، كيفاش راه يطير؟ ريح تمسخر بيا يا خو، كيف نريح خو؟ تمسخر بيا. كيفاش يا خو تمسخر بينا؟ ما فهمتش انا، ما فهمتش كيفاش انت يا راك خدام. شحال وانت تخدم هنا؟ شحال 6 شهور يا واسمك. علموه علموه سبحان الله. كيفاش انا جبت نظاف يديروا في شعري محمد؟ تمسخر بيا. لا لا يا خو ما نحاولش نفهم انا. لا خو انا شوف يطيح شعري نباصيها. لا لا انا قلت له هكذا ما نحاولش نفهم. ريح قال لك راه الشعر. لا ريح ريح كيف هذا تسمى نحي؟ علاش نحي بالزيرو؟ على جال ريح بالزيرو دريح. واش عندي لك؟ واش عندي لي مخ محمد؟ واش عندي لك انايا؟ او سيك هذا شعر، هذا شعر. كيف هذا شعر؟ نظاف في بلاصة الماء هذا كاع وتزيد تهبلو يا زيكو. نحب نروح نسطاليه، نشري 5 شري هذا، نشري 5 les personnalités، نشري les personnalités تاعو complet. هذا حشيش راح تبيعه قايس. تمسخر يا اخو، ما تكثرش مع الهضرة والله. لحتو يده لحتو يده لحتو يده ريح لحتو يدك شحال صافية. ريح دوك العافية. ريح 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 نكتب لك انا. ريح ريح يا اخو بعدو من وجهي، مانيش حاب نشوف. والله يرضى عليك، الله يرضى عليك، مانيش حاب نشوف. انا شريك. تعلم شريك انت، بنادم يتعلم التشريكيات. انا حسب شوفه 100 سنة ما تعلمش انت. ريح هنايا تحبه وتروح لدارك ما تهضر والو. ما تهضر والو. شوف يا اخو على وجوهكم انا راني ساكت. صح ماشي انت عندك الحق انت. بالعقل برك على حبيبنا، لا عروق خرجوا له مزاف. قسما بالله اش على هذا الوجه مليح. وانت ما ديروا لنا حانوت انا ولا mécanicien ما فهمتش. والله العظيم يا اخو افهم انت يا خلاص نحيه ولا بالعقل تطلبوا يروح هكذا شعر نحيه كاع صاحبك. يا اخو نحيه وخلاص. شحال نقول لك انا يا ربي سال عليه. بدا يروح بدا يروح كاع. شوف ربي سال عليه. شوف براسو. استغفر الله يا رب، استغفر الله استغفر الله. نحيه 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 يدك نحيه يدك نحيه يدك. مازال تلعب بيدك، مازال تلعب بيدك، مازال تلعب بيدك، مازال تلعب بيدك. مسكين stagiaire ديالنا عنده مخدة المخبط. بصح entre nous تستاهل يا زيكو. نحي يدك يا حبيبنا، الله يرضى عليك ما تدخلش روحك. هذا الشيء اللي كنت انا شدوه باش يلعب بالك يتوشين، بالك يتوشين. خاطر هاد المرة نبداو نخرجوا من يدك. نحي يدك نحي يدك قلت له نحي يدك نحي. ايوي قدرنا نهبلوك يا حبيبنا ونطيحوك في الفخام. يا دي عليا يا محمد، دي عليا. راك تحوسوا على المشاكل دوكا اخويا. اسمح لي برك يا حبيبنا على واش درنا لك، ودير في بالك واحد ما يسلك معنا. صح رمضانكم وصح.